العظيم الا عايشه حياتي في داري، ما باغا نعرف شكون كيحفر ولا شكون كيهضر ولا شنو دارت فلانه ولا فين وصل فلان. اللي فهمني مرحبا، واللي ما فهمش الله يعاونو، حيت وصلت لواحد المرحلة كنخاف نضيع طاقتي على تفاهات ما كتسواش. وييه يدي قصيره، وفعلا مرات كنحس بالظلم، ولكن عمري ما عرفت ناخذ حقي بطريقتهم، حيت كنآمن ان العدالة الالهية كتجي في الصمت، في الصبر، وفي لحظة ما كتكونش في الحساب. البنات صباح الخير عليكم. اليوم هذا راه الصباح، راه فايقين الدراري هنا. البنات راني درت، انا اذا كندير لهم الفطور. المهم تما راني درت تيطيب كما كتعرفوا كيف العاده، درتو في الماء بارد ها هو كيطيب. هنايا درت البنات البارح درت بركوكش مع شوية العدس، مع شوية الحلبه، مع شوية حب الرشاد، مع واحد جوج دريسات ديال الثومه. المهم معاه بزاف، هادشي هذا ماشي بزاف، شوية العطريه مع المساخن، واحد الرز ديال المعلقة صغيور ديال السمن. انا بغيت نشربو، نعطيه حتى للدراري مع هاد البرد وهذا ضربهم ليا البرد، وراه ما كاينش البرد عندنا بزاف، ولكن ضربوا سمعتو كيكحبوا بزاف الاكثرية سيف الدين. ايوا يا البنات واحد الحاجة الصراحة اول مرة في حياتي ناكلها، اول مرة نشوفها، هو البيض ديال القنيه. جاب لينا البيض ديال القنيه راه غالي بزاف. المهم جابوا لي زوجي قرة عيني الله يخليه ليا، جاب لي هاد جوج، قول جاب لينا 4، البارح كلينا جوج واليوم خلينا جوج باش نفطروا. نشوف سبحان الله العظيم كيفاش داير في شكل، اول مرة نشوف هاد البيض. المهم غادي نطيبهم وصافي، وهادشي اللي كاين، وغادي نتشاركوا معكم واحد العشاء ديالنا ان شاء الله باذن الله. المهم حنا غادي نطيبوا الفطور وغادي نرجع لكم بلاتي تشوفوا الجو برا كيفاش داير البنات نوريكم. المهم هانتوما يا البنات انا درت هنا الخبز تيسخن، هي ديك الحريره سخنات، هو اتاي موجود، راه درت ليه دابا السكر، دابا غادي نحطو في الصينية باش يبقى ليا غير سميتو، بقى ليا يعني غير هذا، بقى ليا غير البيض. برا كلشي فايق، ولكن كاين لا شربتي كاين لا ما يشربوش. المهم غير الصراحة هاد البيضة البنات ما عرفتش واش نسلقيو ليهم ونفرقوه كاملين، كاينه زعما واحد شوية الزيت وداكشي الخبزة هو كنسخنو المخامر، هما بداو هادوك تيحفروا، ما عرفت واش ندير، واش نسلقو ولا نطيبو لهم اومليط. المهم انا غادي نشوف، ولكن نطيبو لهم اومليط واقيلا احسن. المهم البنات هنا شتي بركوكش كيفاش جا، هو كيفاش كيجي، راه طايب وكل شيء، راه طيبتو البارح في الليل باش اليوم في الصباح ما يخشي، هو اتي جاي فايض. شي خاصنا نرجعو لهاد الكانون الصغير، بلاتي نرجعو لهاد الصغيور هذا باش يتبخ هنايا، شي باش يتبخ على خاطرو. غادي نرجعها لهنايا، غادي دابا نمسح ليه دوك الجناب اللي طاح منهم اتاي. المهم هكا غادي نخليه يتبخ شوية يا البنات، كيجي اتاي واعر، كيجي ولا اروع. شوفوا الجو برا كيفاش داير، هانتوما شوف، انا راه زوجي قرة عيني راه داير ليا الخميه، هذا راه البالكو ولكن راه مغطيه ليا بالخميه. هانتوما دابا بغيت نطل، خصني نطلع من هنا، غادي تسمعوا التخرشيش ديال الليجيات ولا من هنا. شو ها هو، شتي الجو كيفاش داير، باقي الضو شاعل ديال الزنقة، راه هو الضو، ما عرفتش يبان لكم ولا لا. المهم دار الصباح بكري باش ندير واحد الشركة اللي هي كتبني حدانا، ما عرفتش شنو كيبنيو وراهم ولا هي، يبانو لكم التراكسات وداك الشيء، تيصبحوا حتى هما على الصباح ابو نور. ايوا المهم شوفوا الضبابه، شوفوا الضبابه، شوفوا الضبابه صباح الدنيا. ايوا المهم البنات صباحكم مبروك وخليكم معانا. صراحة شوفوا البنات توحشت التصوير توحشت التصوير وما بقيتش، وليت نسيتو. المهم انا غادي نمشي نوجد الدوش لزوجي قرة عيني الله يخليه ليا، نوجد ليه الدوش ديالو وداكشي باش ينوض. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بين ما وجدت الفطور. ايوا يا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كلشي مزيان، اموركم مزيانه؟ ايوا طيبنا واحد الدجاجة ما شهيتكم. شوف راه ما وريتكمش التفاصيل ديال الطياب وداكشي، راكم عارفين الدجاج محمر مشرمله. بالحق الا بغيتو نعاودها معاكم ان شاء الله باذن الله. شرملتها بشوية ديال السمن والربيع والثومه والتحميره، لا التحميره لا، والابزار وسكينشبير الى اخره. وملي بغيت نحمرها ضروري من la moutarde البنات، كيبنن الدجاج. درت لها la moutarde ودرت لها التحميره والهريسه هي باش دهنتها من الفوق. ولكن الدغميره راه ما نعاودش لكم البنات، واحد الدغميره شوف الا بغيتها تجيكم الدغميره بحال هكا بحال ديال العراش، شفتوا كي دايرة؟ هانتوما ما فيهاش حس البصله. غادي نتقاسمها معكم ونوريكم كيفاش كتصايب هاد الدغميره هادي، وكتجي بنينه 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 يا البنات، ما نعاودش لكم. عرفتي راه دابا زوجي قرات عيني يذوق، غادي يرد عليكم. ولا راه فمي مشى بالما، سمحوا لي الدريات اللي كتوحم، تسمح ليا ما شهيناكم، وسمحوا لي على هاد الخويان هادي، راه مع الزوج ديالي جالس حدايا. توترتي؟ لا ماشي توترت، ولا لا ماشي هكا. دابا مع كندير باش خاصني نحط، خاصني باش نجي معاك في التصوير، فهمتيني كيفاش؟ احسن كاين الظلام. هذاك الشيء علاش. ايوا ها انت. نضوي نعاود الشمع. المهم غادي دايرين الشمعي، واش غادي نديرو؟ خويتي لا من الفوق. غير باش تبان لكم شوية، ما بغيتهاش. خاصها تبقى مقرشه. مقارمشه ما تخممش. المهم البنات غادي نزينوها بهاد الحوامض من هنايا، داكشي ديال الدجاج محمر راكم عارفين. الحامض والحامضات. غادي نمسح هكا الجناب ديال الطبسيل. انت بلا ما تمسحي لا حنا كاينين. ماشي مشكل. وغادي نحط لهم بحال هكا الفريت الدريات، الفريت راه تيبغيو، غادي نخليهم شويه. عرفتو علاش؟ كيبغيو يغمسوه في سميتو، كيبغيو يغمسوه في هذا، في la moutarde، غادي في المايونيز. صايب المايونيز غادي نخليه هكا يغمسو. يلا زوجي نهز هادشي، تبقى تابعني. ويلي نسيت الكوكوت، الدريه تنسى عليا التصوير. اويلي شفت راسي التصوير نسيتو كندوخ. شوف انا غادي نرجع لكم ان شاء الله، شوف غادي نرجعوا ان شاء الله نوليو نصوروا فيديوهات، غتوليو تشوفونا فيديوهات زوينين. راه غير كنا كندرسوا الموضوع انا والزوج ديالي، الله يخليه ليا الله يحفظو ليا، وهذا كنا بغينا نديرو شي حاجة اللي زوينة اللي عائلية اللي كلشي غادي يتفرج فيها. وهذاك الشيء علاش كنا كنديرو ضرب وتيتلف ضرب الحيوان. يلا مو واخا كنصور كاين الغوت ماشي مشكل. المهم ها نتوما يا البنات، شوفوا يلا الدراري نوضوا، وغدا ان شاء الله البنات واحد المفاجاة. زوجي جابها ليا، الله يخليه ليا والله يحفظو ليا البنات، اول مرة في حياتي ناكلها. غدا ان شاء الله غادي نديرو بها الفطور وغادي نتقاسمها معكم لما لا ان شاء الله باذن الله. المهم راه عمرنا اتي حنا. جبتها بيض فكارن. حنا راه عجبنا، حنا عزيز علينا اتاي، درنا اتاي والدراري ها هما. المهم درنا كويس اتاي، حيت حنا ما كناش مع المناظر بزاف. المهم هما غادي يذوقوا ويقولوا لي دابا كي داير، وحنا تناكلوا وانتم كتفرجوا فينا وسمحوا لينا. حنا ندوقوا نقولوا. سير جيب السكوره العزيز. ايوا المهم البنات، قالوا لي ذوقي انتي من بعد ريحه الدري، راه انا اللي غندوق ماشي انت. باش نعطيك الراي ديالي. لا لا. خالفوا الراي. عرفتي البنات جات واحد الدجاجة ما نعاودش لكم، واعرة واعرة الصراحة، مع الدغميره ما نقولش لكم الدغميره. عرفتي البنات الدغميره هذه اللي درتها غادي الا بغيتو نبارطاجيها معاكم، راه بعض المرات راه كندير غير مثلا ماشي بالضروري يكون فروج ولا شي حاجة، راه بعض المرات كندير غير نص دجاجه ولا فخذ ولا اللي كان، وكنصايب هاد الدغميره هادي وكنحطها كتجي واعرة.